تأتي توصيات وقرارات الملتقى عضو فضيلة الشيخ الدكتور طارق بن مصطفى الرحمن الماركوري رئيس جمعية الخريجين بالهند. لتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر المحجلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فهذه أهم التوصيات والقرارات التي طرحت من قبلكم، ولخصناها في بعض النقاط أنا أستعرضها عليكم إن شاء الله بتلخيص وبكلمات وجيزة إن شاء الله. التوصيات والقرارات: أولا، يوصى بتعليم الناس والعوام الكتب العلمية، ولا يقتصر ذلك على الدروس العلمية المقامة في الجامعات والمعاهد العلمية فحسب، بل في المساجد والمجامع. ثانيا، بنى النبي صلى الله عليه وسلم منهجا إنسانيا للتعايش الإنساني، له غايات محددة وتشريعات واضحة، وهذا المنهج يطالب المسلمين أن يحققوا المواطنة والتعايش مع الآخرين والمساهمة في بناء النظام العالمي بفعالية. ثالثا، الدين الإسلامي دين التكافل والإنسانية، يقرر كفالة المحتاجين بغض النظر عن دينهم ومذهبهم، وينبغي للمسلم أن يجعل ذلك طريقا لنشر الدعوة وتبليغ رسالة الإسلام إلى غير المسلمين. رابعا، التكافل الاجتماعي بمفهومه الشامل وسيلة فعالة للدفاع عن الإسلام ومحاربة الإسلاموفوبيا. خامسا، الأقليات المسلمة في العالم نحو 500 مليون، ومع ذلك يواجهون العديد من المشكلات والتحديات، وإن المملكة العربية السعودية تولي عناية كبيرة بهم عموما، والأقليات المسلمة بالهند خصوصا، ويوصى بدراسة هذا الموضوع وتوسيع البحث في هذا المجال، وحبذا لو جعل ذلك موضوعا لرسالة ماجستير أو دكتوراه. سادسا، الإسلام يدعو إلى التعايش السلمي في جميع الميادين العقدية منها والعملية، والسيرة النبوية خير شاهد على ذلك، كمعاهدة النبي صلى الله عليه وسلم مع اليهود ثم صلح الحديبية، وكذلك كتابة الرسائل إلى الملوك والأمراء، ودخول التجار إلى المدينة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا ما يزيد شبهة انتشار الإسلام بالسيف، وعلى الخريج تقديم ذلك بأحسن صورة. سابعا، العمليات التخريبية للفئات المتطرفة مخالفة لهدي النبي صلى الله عليه وسلم وتعاليم الإسلام في التعايش السلمي تماما، فينبغي الحذر والتجنب عن ذلك. ثامنا، لمؤتمرات الجامعات السعودية وندواتها وملتقياتها أثر كبير جدا في فهم التعايش السلمي، وينبغي أن تقام مثل هذه الملتقيات مرة بعد أخرى لتحسين الشباب من الجماعات والأحزاب المنحرفة. تاسعا، ضرورة تشكيل لجنة متخصصة في العلوم الشرعية لدراسة أصول التعايش، تفاديا لما حصل من بعض الكتاب والباحثين من الأخطاء لعدم التزامهم بالمنهج الصحيح.
عاشرا، إن المملكة العربية السعودية لعبت دورا فعالا وبارزا في تعزيز الحوار بين الأديان، فينبغي أن يدرس هذا الموضوع ويحتذى بهدفهم، فإن الحوار بين الأديان يقوم على أسس شرعية من الكتاب والسنة، وهو أسلوب من أساليب الدعوة الإسلامية. 11، يوصى المسلم أن يهتم بالآخرين وينفعهم قدر ما يستطيع، ومن طرقه ووسائله وسائل التكافل الاجتماعي. التكافل الاجتماعي يقوم على أواصر، أو نقول يقوم على الرابطة الإنسانية، ويرفع مستوى كثير من الناس المادية والمعنوية. تغير الأعراف والعوائد يؤثر في كثير من الأحكام، فينبغي اعتباره عند الحكم على الشيء. 13، التكفير حق لله سبحانه وتعالى، فيوصى بعدم الحكم على الآخرين إلا بعد فهم النصوص المتعلقة بالتكفير والرجوع إلى العلماء الراسخين السلفيين في ذلك. 14، تنشئة أفراد الأمة على حب القراءة وتربيتهم على التحليل والنقد والإبداع والاختراع والتأليف والاجتهاد المستمر على إنتاج الثقافة البانية وتطوير العلوم إلى أقصى حد ممكن. 15، الإلزامية أو إلزامية التعليم ومكافحة الأمية السائدة في المجتمعات الإسلامية وأصدمت المناهج التعليمية، وذلك بوضع موضوعات ومقررات تعليمية في إطار من التصور الإسلامي مع العمل على إبراز الهوية الإسلامية. 16، تشجيع أفراد الأمة على التفكير والبحث العلمي وإقامة المراكز المتخصصة لهذا الأمر، والاهتمام بالطلبة الموهوبين والباحثين عن طريق توفير المنح العلمية للدراسة والتطوير. 17 من التوصيات إقامة معرضين: معرض لمؤلفات الخريجين، ومعرض آخر لأنشطتهم في الملتقى القادم إن شاء الله. بعد هذه التوصيات هناك شبه إعلان وليس إعلان، نقول شبه إعلان لتنشيط الجمعية أكثر فأكثر. نريد أن نختار من كل ولاية مندوب، وهو ينوب عن هذه الولاية، حتى ننشط الجمعية أكثر فأكثر وتكون فعالياتنا أكثر. فتختارون واحدا منكم، يعني خريج كل ولاية الموجودون ها هنا يجتمعون ويختارون واحد ويرسلوننا إن شاء الله اسمه ونحن نتواصل معه. وفي الأخير أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا دعاة إلى الله سبحانه وتعالى خالصين في سبيل ذلك، ويتقبل جهودنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.